الخوت على طريقه ديك السيدة اللي قتلت راجلها في تطوان وبانت في مختفون كتقلب عليه بعد 12 سنة، كتبين باللي هي اللي قتلاته. ونفس الجريمة كتعاود في منطقة الشتوكه ايت باها. الجريمة وما فيها انه الناس لقات واحد الجثة حدا واحد الدار، حتى لدابا كلشي مزيان. جاو الناس ديال الدرك داروا المعاينات ديالهم وكلشي، وجاو الصحافة داروا تغطيه للحدث. تبعوا معايا شوية بشوية، الصحافة بدات كتاخذ الاراء ديال الناس اللي كانت تما ودارت استجوابات مع الساكنة. اولها هاد السيد اللي كتشوفوا دابا عطى تصريحاته لشوف تيفي على انه اول واحد كان لقى الجثة وعلم السلطات المحلية. شوفوا الفيديو ديالو. ديك الوحدة جيت صافي لقيت الجريمة كاينه. شنو لقيتي بالضبط يعني؟ لقيت اخويا المراة ميته، ما عرفتش كاع انا واش مراة نتصاب واش راجل. باشا صافي يديها هي اللي كتبان، انا منيش اليد كتبان اليد بحال ديال الراجل. صافي انا شد داكشي ما قربت ليه ما والو، قلت واه هادي روح، هادي تيبان بنادم، يعني بنادم ميت ما كيتحرك ما والو. صافي عيطت للمقدم ديال الدوار، عيط للمقدم، عيط ليه جا. صافي ضربات فين فيها الضربات بالضبط؟ فين هنا بلاصة؟ وانا ما شفت داكشي، ما خاطري ما عطاتنيش نشوف داكشي. كيفاش لقيتيها واش؟ الخاطر ديالي يعني ما تحرك، وهادشي اللي عطا الله. وهاد السيدة اول مرة كنشوف انا هادشي، هادشي اللي عطا الله. كيفاش يعني ربما حسيت هادشي تصدمتي؟ واخويا والله اش غنقول لك، والله الا من الصباح مني شربت عند خوادري واحد الكاس ديال اتاي صافي من تما ما بقيت كليت مازال. خويا انا تيبان ليا هنايا كاع ما خدامش ليا مازال هنا، انا مزيرني غير واحد الدري باقي كيقرا، اما انا كاع ما خدام ليا هنا كاع. لا خويا دابا المراة والله الا كتقفقف، المراة دابا ولات خايفة، المراة خايفة من المخزن دروك ما عندهاش مع المخزن. وزيروا معايا الصمته دابا، لانه هذا الشخص هو نيت اللي قتل السيدة اللي هي زوجة الصديق ديالو، وتا واحد معاق به، لانه كيهضر بكل ثقة في النفس وباينه كان حافظ داكشي، ولكن نسى بلي التحقيقات غادي تجبدو وخا يطير للسما. وسبب الجريمة كيف ما قالوا انه بغى يسرق 1.5 مليون كانت مخبيها السيدة هي وراجلها، لان راجلها هو اللي قال المجرم اللي هو صاحبه باللي عنده 1.5 مليون وباغي يبني بها شي حاجة فين تستر هو والمراة. ها علاش الاخوان ما خصكش تبقى تهضر على الاسرار المالية ديالك اي واحد، لانك ما غتعرفش مع من انت جالس، واش انسان عادي ولا قتال. سلام.